مشاهدينا الافاضل، اهلا وسهلا ومرحبا بكم انتم كامل راكم تشوفوا فينا اليوم متواجدين في مدينة المديه. راح نشوفوا اراء الشارع مع بعض حول سؤالنا اللي نهار اليوم اللي راح يكون: هل مازال الناس يعني متعاونين كما بكري ولا كل واحد راه مهتم بروحه؟ يعني بدون اطاله لنتابع. المادة هي كاع قلت الشيء. بدلتهم. بدلت المادة، تضغط على الناس وتضغط على القلوب. يا ما تزمان بالاورو تخلص عليهم ما يوليوش. ودوك راهي نفسي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش رايك par exemple في الناس، يعني هل مازالوا يعني متعاونين كما بكري ولا يعني كل واحد راه لاهي بروحه كما نقولوا لاهي بهمه؟ حنا اللي كان ماذا بينا نتعاونوا بعضنا بعض. المحبة تلعب دور في الجزائر بلادنا. نتعاونوا على البر والتقوى، والجزائر معروفة. اي شاب جزائري يكون واعي في بلاده. الا كان باش كل واحد يقضي صالحته لروحه سما راح نولوا مش كيف كيف. الا كنا نتعاونوا حتى تقضي صالحتي نقضي صالحك ونتعاونوا نتحبوا الجزائر هذه. حنا ماذا بينا نرجعوا للتاريخ تاعنا كما يقول لك في التاريخ 1882 بوعمامه. ماذا بينا نبقاو يعني ثاني تبقى هذيك المحبة وهذاك التعاون. عز تاع الجزائريين، لكن نتبعوا ارض جدود تاعنا. حنا هما حاربوا عليها، نظموها، جابوها حرية وخلوها لنا امانه، وهذه المسؤولية. الا كنا نتحبوا حنا شبان ماذا بينا الجزائريين معروفين، هذه يرفد هذا، هذه يعاون هذا. تشوف خوك طايح من ترفدو، لازمك ترفدو، لازم تعاونوا. كانت النية، كانت الأخوة، كان الجار يحوس على جارو، ودوك راهي نفسي. يعني ما كاش لو يسقسي على خوه. ما كاش اللي يسقسي على الآخر. كل واحد راه قابض الطريق والله يسهل وخلاص. كل واحد دركا كيف راه حالته مع جيرانه. يعني تبدل دركا. تبدل دركا كلش. انا اللي نقولها تحيا وقتكم. عندي واحد صاحبي ما نقدرش نسمح فيه يسقسي عليا حتى اذا كنا بعاد على بعضنا وكذا ما نقدر نسمح فيه، ما يقدر يسمح فيا. واش تقول له من هذا المنبر يشوف فيك؟ شوف صاحبي خالد، انا اللي نقولها لك، انت يا راك خويا وعقبت معايا افضل 3 سنين ما بين ضحك وهبال وتنمر وكلش. اللي نقولها لك ان شاء الله نبقاو مع بعضنا، هذا اللي نقولها لك. ان شاء الله ربي يدوم محبة ان شاء الله. احنا بكري كان الناس الله يبارك دار واحدة، تلقى 20 جار دار واحدة. دروك لا تبدلت. وكان خو ما يحوش على خو، حتى يحوش على جارو، parce que علاه المادة ضغط على كلش، نفسي همهم دينارهم. نقدروا نقولوا المادة هي اللي بدلت دوكا. normal المادة، المعيشة غلات وكل واحد يحوس عليه على روحه وعلى ولادو، ما كاينش اللي يحوس على الاخر، وكاين اللي لاباس عليه يرميها في الزبل وما يعطيهاش لجارو. ما كاينش تسب الماكلة في الزنقة تلاح ولا لا هذه ها الخبز ويتلاوح ها قدامنا هنايا، صح ولا لا؟ بصح باش يدير غير قيسو ويقول نعطي لجاري نشري زوج خبزات معايا، لا يدير 4 ياكل زوج وزوج الصباح يرميهم، دوك راه يترمى في la poubelle. حنا بكري هذا الخبز كاع ما نشوفوش ترمى، كاش كاع الناس تعجل وتاكل واللي يشري قيسو. انا 2025 ماذا بينا الجزائر يتربون الحضارة والثقافة والتطوير، حتى وانا مني منك انت منا نتحب كل على الجزائريين، وربي يقوينا ويقوي ينصر بلادنا. هذا مشكل. يعطيك الصحة. كاش ما حاب توصل par exemple رسالة هكذا حاب تقولها للناس هذو اللي par exemple كيما نقولوا تبدلوا على بكري، كيما نقولوا كل واحد له بهمه وواحد يقضي صوالحه وحده. الله يقضي صوالح كل هموم الناس، حنا رانا مهمومين ماذا بينا رب العالمين ينصرنا ويسد ولادنا، كل واحد يقضي صالح حبيبه والمحبة الاخوة، حتى مني انا منك انت نتعاونوا على البر هذا. تقاتل المادة على بنادم ولا شيء، كل واحد ماشي بروحه بالدراري، الجار ما يشوف جارو. يعني دوك نقدروا نقولوا واحد مرة يسقسي على الاخر على خوه. لا شرب ما شربش، ما كاش اللي يطلع على الاخر. مانيش عارف كيف راح نقول لك انا، والله ماني عارف. تبدلت بزاف. تبدلت بزاف، catastrophe راهي كاع، راه تبدلت كاع العقلية، تبدلت الناس كل واحد راه ماشي بروحه ومش عارف كيف هو. هي اولا كاع قلت شيء. المادة هي كاع قلت الشيء. بدلتهم. بدلت المادة، تضغط على الناس وتضغط على القلوب وتضغط على، فهمت كيف؟ واش تقولهم؟ الناس اللي par exemple يخموا بهذاك ال côté. الله يهدينا ويهديهم. امين ان شاء الله يهدينا ويهديهم، وان شاء الله نعاودوا نولوا كما كنا بكري خير. الله يهدينا والله يحنن القلوب. والله غالب دوك الوقت راه صعيب بزاف، chômage كثر، خدمة ما كاش، صح؟ دوك شكون اللي راه قبل لا غير اللي حوس على روحه. كاين ولا ما كاش؟ بكري كانت عنده 20 ياكل 10 و10 يصدقها، وغدوه حي وميت، وكاع مستكفين وكاع يضحكوا وكاع زهوانيين وكل. كانت البركة. كانت البركة، ودوكا عنده الملايين يقول لك والله دورو ما نسعى. صح ولا لا؟ لا يحلف على رزقه. الناس ولات ما تصدقش، وراء البركة دروك ما كاش. بارك الله فيك. كان والو كاع. باش نقول الله يهدينا ولا حنن القلوب، ولا ويا ما تزمان بالاورو تخلص عليهم ما يوليوش. الله غير صح. parce que القلوب قساحت صاحبي، الرحمة في القلب ما كاش. كاع يصليو، كاع يعرفوا ربي، يخرج من الجامع adiós amigos كما قال الطلياني، صح ولا لا؟ لا كل واحد والله يسهل عليك خويا، تاكل ولا لا كلي، تلبس ولا لا لبس. ونقول ان شاء الله ربي يهدينا وربي يصفي القلوب والاخوة، وهذه هي خلاص. بارك الله فيك. فيك بركة صح. اذا مشاهدينا الافاضل، كانت هذه اراء الشارع مباشرة من مدينة المديه. احييكم، نلتقي ان شاء الله في عدد اخر. سلام.